عليكم خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. المشاهدين توعي القدام والجداد كلشي تنقول ليه مرحبا. اليوم غادي نحضر معاكم شكيلات لي زوينين ساهلين في التحضير وزوينين وفي نفس الوقت راقيين. غنحضر معاكم حليوه وحده بالكاوكاو والشكلاط، وغادي نحضر معكم حليوات بالتمر اللي كيجيو اقتصاديين وساهلين ساهلين باش تحضريهم. ودوزوا معايا نعطيكم المقادير والطريقة. هنايا طحنت كاوكاو على هذا الشكل هذا، ما طحنتوش بزاف كي تشوفوا معايا، فيه كحبيبات. طحنتو درتو في القصريه. هنا سخنت نص كاس تاع العسل مع العسل دابا حيت الحال بارد كيكون جامد شوية. سخنت نص كاس هو اللي غندلك به هاد الكاوكاو مزيان ونعركو تيخي الزيت ديالو. نرجع معاكم. دلكت العقدة ديالي ديال الكاوكاو مزيان اللي دلكتها بالعسل انتجمت مع بعضياتها. دابا غادي نحول هنايا تجي هك على هذا القوام هذا. دابا غادي ندوز نحضر معكم الشوكولا. هنايا عندي الشوكولا كما تشوفوا راه ديما كنخدم انا بكاله، غادي نديرو في الكاسرون. الشوكولاط على حسب الكاوكاو اللي درتو، انا راه عندي هنا غير نص باكية ولكن على حسب الا خصني غادي نزيد. غادي نردو يذوب في حمام مريم، غادي ندير معاه حتى شي حاجة، غندير الشوكولاط بوحدو يذوب. ما داب ليا الشوكولاط اللي هو هذا حطيته هنا حدايا. جبت هاد السيليكون هذا اللي غادي عندي هنايا افروي، انا كنت مصايباه نتوما شروه راه كيتباع، انا راه كنصايبو لراسي. غادي نخلطهم وغادي ندير وحيدات هنايا في القاع ديال السيليكون، ندير غير شوية ماشي بزاف، في الجنيبات شوية كنوزعو هكا في القاع ديال السيليكون. كنحاول نخلط، تندير الخضر والاحمر. غير القياس ماشي بزاف. وغادي نهز الشوكولاط، نهز شوية ديال الشوكولاط اللي غادي نحطوه هكا في القاع فوق هذوك الافروي. ماشي بزاف غير شوية. وكتضربوا السيليكون هكا هكا، تضربوا السيليكون باش داكشي يكون مقادد هكا. غادي نستمر هكا تنكمل ونرجع معاكم. بعد ما عمرت السيليكون ديالي، دابا الحال بارد دغيا تيبرد هذاك الشوكولاط. غندوز معاكم غادا نهز شوية ديال الكاوكاو، العقدة ديال الكاوكاو غادي نعمر بها هنايا غير القياس جهد السيليكون. حاول نضغط عليه هك بصبعي باش يجي الحلوة تجي مقاده وزوينه. غادي نعمر هكا. غادي نستمر هكا تنعمر السيليكون تاعي كلهم، ونخليه واحد شوية يشد الفورمة، ومن بعد غادي نصوصهم تاني نحيدهم منه. انا كملت الحليوه ديالي كلها هي درتها هنايا. شوف كي تتجي على هذا الشكل تتجي غزاله بزاف. ودابا غادي ندوز نديرها في القويعتات، وغادي ندير لها تزيين بهاد الحبيبات تاع الشكلاط، وان شاء الله نكملها ونبدا في الشكل الثاني اللي هو ديال التمر اللي حتى هو تيجي زوين واقتصادي وغزال بزاف. الثاني اللي غنحضر معكم بالتمر بطريقة زوينة وسهلة وهي هذه. هنا عندي العجينة راه محضراها معاكم، دايرة كندير غير ربعه الزبدة بحرارة المطبخ، كاس تاع الماء ديال العنبه، معلقه سكر glacé، قبيصات الملحة، ونجمع بالدقيق وندلكها مزيان ونجمعها بالدقيق. هي العجينة اللي كنخدم بها عجينه الحلوات اللوز، الحلوة كاوكاو، كلشي. هذه هي العجينة ديالي. العجينة هذه كنشاطها ليا من واحد ال commande، هي اللي غادي ندير بها دابا. تابعوا معايا. ورقت العجينة ديالي كي شفتوا معايا. التمر حتى هو درتو حرابل، والتمر درت معاه غير السطاشيه ديال ال vanille، هي اللي درت باش نكهتو ودلكتو مزيان وجمعتو صافي وحربلتو على هذا القوام هذا. غادي نهز الحربول غادي نحطو الوسط. انا ديما كنعطيكم حلوة تكون ساهله ما معقداش. كنلوي العجينه هكا. هذه سهله، المبتدئات يديروها. كنلوي العجينه هك وكنزيد ندير لها هكا، من بعد كنقطع بالموس. ساهله ماهله، ما فيها حتى شي حاجه. كندور هكا وكنسد هاد العجينه هكا باش تسد العجينه، ما تبقاش محلوله. من بعد كنسد العجينه، كنعاود ندير ليه هكا باش العجينه تقاد، ولا كانت شي بلاصه غليظه حتى هي تولي مقاده. ها راس كيزيد الحربول تيطوال، ما حد كنتي تترولي فيه هكا وهو تيطوال. ملي تروليها مزيان وتقاد كديري هكا، كتحيدي هاد الراس، كنحيدو وكنقطع. اللي باحره بادين كتعبري بهاد الاولاني اللي قطعتي، كتحطيه وتتقطعي. انا راه كندير غير عيني ميزاني، نتوما بالنسبه لكم عبروا. كنمشي معاه هكا كلها تنقطع كلشي. غنتبع العجينه كلها تنكملها وغادي نرجع معاكم. بعد ما كملت العجينه ديالي كيشطوا معايا، قبيله نقصت واحد تاع العجينه ودرت ليه شويه البودره ديال الشكلاط، هي اللي غادي نزين بها، وهاد البقايا اللي بقاو تاع العجينه حتى هما غادي نزين بهم ونرجع معاكم. ورقت العجينه ديال اللي لونتها بالبودره ديال الشكلاط، غادي ندير هاد المرشم هذا، غادي نورك هكا بسهوله كيتصايبوا. كتحيدوا هاد الجنيبات هادو اللي كيبقاو هنايا. كتشدي واحد ال pinceau دير بياض البيض، كدهني هنا هادي باش تلصق مع العجينه. كنورك على هنا هكا. من بعد تندير الاخرى الصغيره ديالها، غنديرها في العجينه بيضه حتى هي بحال كندهنها بال pinceau ببياض البيض باش العجينه تلصق لكم مع الحلوه وما تريزلق. كنديرها فوق منها هاد الكحله لتحت، كندير فوق منها هادي. كانت الا لصقت تتهزيها وتديرها هكا الفوق. غادي نعاود معكم وحده اخرى. غادي نطبع العجينه الكحله هي الاولى. كندير بيض البيض هاك. هادو اللي ما كتحيدوش راه كنحيدهم بالموس. كنديرها هنا الفوق. نجي المرشم الاخر كنديرو في الدقيق وكندير ليه هكا، كندهنو حتى هو ببيض البيض هك. خاسر هذا، وكنديرها من الفوق. غادي نستمر هكا تنكمل ونرجع معاكم. انا كملت الحلوات ديالي كلهم اللي هما هادو. انا حاولت نبسط معكم فيديو. النص درت ليه هاد وريدات، الا بغيتو ديروهم ديروهم، النص خليته simple. هما راه كيجيو بجوج كيجيو زوينين. هادو اللي درتهم وريده غنحاول بالراس تاع ال pinceau اللوراني غنحاول ندير واحد التقيبه هنا باش في الاخر كندير فيها واحد العقيقه. غادي نحاول ندير واحد التقيبه هكا طيب، عاد غادي ندير فيها واحد العقيقه من هنا للتزيين. تزيين على حسب كل وحده باش ما بغات تزين. دابا غنخلي الحليوه ديالي واحد ساعتين حتى تنشف ونرجع معاكم. نشفوا الحليوات ديالي كما شفتوا. ذوبت هنا واحد المعلقه ديال الزبده غير واحد شويه، كنفزق ال pinceau ديالي الشيته اللي كندهن بها، وتندهن الحليوات ديالي كما هكا. هي دهنه خفيفه باش يجوكم الحليوات تاعكم رطبين ما يجوش يابسين. هاد الزبده هي اللي كتخليهم يجوا رطبين. غادي ندهن الحليوات كلهم وغادي غير نشعل الفران ونخشيهم، ما نخليهش حتى يسخن، يعني نشعل الفران مباشره ونقص العافيه ونخشيهم حتى يتشمعوا ليا، وغادي نجبدهم من الفران ونرجع معاكم. بعد ما درت الحليوات تاعو في الفران تتشمعوا مزيان طابو. دابا درت هنايا جوج معالق ديال العسل ومعلقه ديال ال nappage اللي سخنتهم، وغادي نشيت بهم الحليوات تاوعي بلا ما نطفيهم فيها والو. غادي نشيتهم من الفوق باش تبقى الحلوه رطبه ومع داك ال nappage تتبقى تتلمع. غادي نشيت الحليوات تاوعي كلهم. ايه هكا بالشيته. هنايا راني حاطه كاوكاو مهرمش وحاطه جنجلان، غادي نزين به كل تزين على حسب كل وحده باش ما بغات تزين. غادي نكملهم هكا في الدهين بالعسل وال nappage ونرجع معاكم. كملت الحليوه ديالي في الدهين، كنشد الحلوة هكا من الوسط وكنديرها في كاوكاو مهرمش من هنا من الجناب، كتجي على هذا الشكل هذا. كنشد الحلوة ديالي من الوسط باش ما تزعلكش، كندير لها هكا في هاد كاوكاو مهرمش اللي تيجي عاطيه واحد ديكور زوين. ومن بعد كان هاد العقيقات اللي بغيت نديرهم من الفوق هما هادو. هاد العقيقات هادو تنديرهم في ديك التقيبه اللي تقبت بال pinceau. كنهز العقيقة تنديرها في التقيبه اللي تقبت بال pinceau. غادي نكمل الحليوه ديالي كلها ومن بعد غادي نديرها في القويعتات ونوريها لكم ملي تسالي. شفتوا معايا الحليوه ديالي بعد ما زينتها ودرتها في القويعتات اللي زينتها بجنجلان، كي تتجي على الشكل هذا ومحمره زوينة، واللي زينتها بكاوكاو مهرمش حتى هي كتجي زوينة. نوريكم حيده على قرب كما درتو ليها تتجي هي، كيجيو زوينين هكا. والحليوه اللي درت معكم حتى هي بالعقده ديال الكاوكاو اللي ما كتدخل الفران لا والو، اللي جات هي على هذا الشكل. حيدها من القويعات تتشوفوا كتجي غزاله وتتجي شكل ومذاق، تتجي زوينة بزاف بزاف. والغريبة راه ديما كنحضرها معكم، اللي تتجي حتى هي زوينة بزاف بزاف. الغريبة راه ديما تنحضرها معكم. كتشفتوا معايا الشكيلات زوين وراقيين وساهلين في التحضير، نتوما حضروا لوليداتكم في ال goûter في القهوة كلشي تيجوا زوينين. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش like واشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد ان شاء الله، وبالسلامه عليكم.